مساء الخير، مساء جنينة اليسوعية، مساء شجر السرو الشامخ يلي تحت فياته كل حدا من عنده منا عنده ذكرى. مسا موزايك كنيسة لبنان العتيقة يلي هون. مسا الطبيعة الخضراء بقلب غابة البيتون تبع مدينة بيروت. موقفنا عام ضد الموقف العام. هالجملة بتختصر كل الخبرية. ممنوع حدا يقرب صوب جنينة اليسوعية. هيدا موقفنا الليلة، وهيدا صوتنا يلي لازم يوصل للكل. رد علينا رئيس البلدية انه حبل الكذب قصير. مزبوط مزبوط، حبل الكذب قصير. والليلة جيتوا تقولوا للعالم مين الكذاب ومين الصادق. حبل الكذب قصير لأنه حرش بيروت بعده مسكر. حبل الكذب قصير لأنه خطة النقل العام مكبوبة بالزبالة. حبل الكذب قصير لأنه البيوت القديمة عم تتهدم لتكبر غابة الباتون. حبل الكذب قصير، ما هيك يا سيد بلال حمد؟ الليلة جينا نصرخ بصوت واحد وكلمة وحدة: ممنوع تدمير جنينة اليسوعية. مش رح يقدر حدا يخدعنا. الشجرة يلي بتروح ما حدا بعوضها علينا. الليلة عم نوجه رسالة واضحة لرئيس البلدية وللمجلس البلدي كمان: روحوا دوروا على غير محل لتعملوا فيه موقف سيارات. ومثل ما حمينا جنينة الصنايع من التدمير ومن الإجرام البيئي، رح نحمي جنينة اليسوعية وكل بقعة خضراء ببيروت. رسالتنا لمجلس بلدية بيروت: احترموا إرادة الناس، احترموا عقولهم، بكفي استهتار وتفرد بقى. جنينة اليسوعية لإلنا، للكبار وللصغار، للناس يلي كبروا معها وكبرت معهم. جنينة اليسوعية انت بالقلب وبالبال، ومش رح نسمح لحدا يمحي تاريخك يلي هو تاريخنا الليلة. والليلة موعدنا مع الفرح ومع الموسيقى. الليلة الرسالة واضحة كانت، والحي والسكان بيروت وكل مواطن بلبنان وكل اللبنانيين عم بيقولوا لهم انه جنينة اليسوعية الايد يلي رح تنمد عليها رح تنكسر. شكرا.